بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونثني عليه الخير كله، نشكره ولا نكفره، ونخلع ونترك من يفجره. إياه نعبد وله نصلي ونسجد وإليه نسعى ونحفد، نرجو رحمته ونخشى عذابه، إن عذابه الجد بالكفار ملحق. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله وصفوته من خلقه، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا، فشرح به الصدور وأنار به العقول، وفتح به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وحياكم الله أيها الأحبة في هذا اللقاء الذي نتناول فيه علما عظيما من أهم العلوم. وهذا العلم يتعلق بأفضل البشر عليه الصلاة والسلام، وهو سيرته وحياته وأيامه ومغازيه ولياليه وأيامه عليه الصلاة والسلام. سنتطرق في هذه الليلة ليس إلى سيرته وأحداثها، وإنما سنتطرق بإذن الله تعالى إلى مفاتيح تعلمها وقراءتها والاستفادة من مصادرها وكتبها. سنحاول في هذه الليلة بإذن الله تعالى أن نضع بعض القواعد التي تعين على فهم سيرة النبي عليه الصلاة والسلام، وتعين على دراستها وتصورها والإحاطة بها قدر الإمكان. ولا شك أن أي علم أيها الأحبة، أي علم يتناوله الإنسان بالدراسة له مبادئ، وهذه المبادئ دأب جملة من العلماء عند البدء في تعلم أي علم أو أي فن من الفنون أن يتعرضوا لها. وهذه المبادئ 10 في أي علم من العلوم، مبادئ العلوم 10، وذلك نظمها الناظم في قوله: إن مبادئ كل فن 10، الحد والموضوع ثم الثمرة، ونسبة وفضله والواضع، والاسم والاستمداد حكم الشارع، مسائل والبعض بالبعض اكتفى، ومن درى الجميع حاز الشرف. هذه 10 مبادئ في دراسة أو في بداية دراسة أي علم من العلوم أو أي فن من الفنون. أولها هو الحد. طبعا هي الحد والموضوع والثمرة والنسبة والفضل والواضع والاسم والاستمداد والمسائل، وحكم والاستمداد في حكم الشارع، والمسائل المتعلقة بها. فهذه مبادئ 10. طيب، نبدأ بالموضوع الأول أو بالمبدأ الأول، وهو الحد. والمقصود به تعريف السيرة النبوية. إذا قيل السيرة النبوية فماذا تعني؟ طبعا هناك تعريفات كثيرة، قد يكون بعضها تعريفا لكنه لا يكون جامعا لكل مقومات أو مكونات هذه السيرة. ولعل من أهم التعريف التي ذكرت في تعريف السيرة أنها علم يعرف به أحوال المصطفى صلى الله عليه وسلم، علم يعرف به أحوال المصطفى صلى الله عليه وسلم تفصيلا منذ ولادته ونشأته إلى أن لحق بالرفيق الأعلى. هذه تسمى سيرة. إذن هذا العلم مقصود به ما كان يتعلق بالنبي عليه الصلاة والسلام من أحوال مفصلة منذ أن ولد إلى أن لحق بالرفيق الأعلى عليه الصلاة والسلام. أما موضوع السيرة النبوية فهو حياة النبي عليه الصلاة والسلام، فهي تتكلم عن حياته. ولذلك لو جئت إلى كتب التاريخ التي تسمى كتب تاريخ تجدها لا تخصص السيرة بأنها الموضوع الذي تتحدث عنه، فسميت كتب تاريخ فهي أعم. لكن عندما كانت الكتب أو العلم الذي يتحدث عن النبي عليه الصلاة والسلام وعن حياته هو الذي يسمى سيرة، السيرة النبوية. ثمرة هذا العلم هو الاطلاع على هديه عليه الصلاة والسلام،
ثم إذا طلعنا على هديه ماذا يحصل؟ الاتباع والاقتداء به عليه الصلاة والسلام. وهذا هو المقصد الأساسي من دراسة سيرة النبي عليه الصلاة والسلام. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. فهو نعم الهدي وأفضل الهدي وأكمل الهدي وأفضل الحياة عاشها النبي عليه الصلاة والسلام، فالاقتداء بها كمال ونور وهداية وصلاح. نسبة هذا العلم، المقصود بنسبته أي نسبته إلى العلوم الأخرى، فنسبة هذا العلم بالنسبة للكتاب والسنة نسبة فرع إلى أصل. فالسيرة النبوية هي فرع من أصل الكتاب والسنة. وسيأتي معنا في المصادر أن أول مصدر من مصادر السيرة النبوية هو القرآن الكريم والسنة النبوية، فهي نسبة فرع إلى أصل، فتعتبر السيرة من فروع العلوم الشرعية التي تتصل أو تعود إلى أصلها وهو الكتاب والسنة. فضله طبعا فضل السيرة النبوية كبير جدا، ولا شك أنه من أجل العلوم وأفضلها. لماذا؟ لأن شرف العلم من شرف المعلوم، شرف العلم من شرف المعلوم، فشرف السيرة من سيرة من تتحدث عنه، وهو من؟ النبي عليه الصلاة والسلام، وهو أشرف الخلق وأكملهم وأفضلهم عليه الصلاة والسلام. فاستمد هذا العلم شرفه ومكانته من مكانة من يتحدث عنه، فهي متعلقة بحياته عليه الصلاة والسلام، فكانت من أجل وأشرف العلوم. أما الواضع لعلم السيرة النبوية فهم سلف الأمة المحمدية، هم الذين وضعوا هذا العلم. وسيأتي معنا إن شاء الله تاريخا مرتبا في كيف كيف كان التدوين لسيرة النبي عليه الصلاة والسلام، وما هي المراحل التي مر بها. فالواضع لهذا العلم هو السلف الصالح من هذه الأمة، ممن اهتموا بسيرته عليه الصلاة والسلام وأحواله ومغازيه. طبعا اسم هذا الفن هو السيرة النبوية، فإذا قيل السيرة النبوية لا ينطبق إلا على سيرة النبي عليه الصلاة والسلام. الاستمداد، أي ما هي المصادر؟ إذا قلنا استمداد هذا العلم أي من أين يستمد أصله، من أين يستمد علمه ومصادره، فنقول هذه أو المقصود بالاستمداد هو المصادر. وسيأتي معنا إن شاء الله حديث خاص بمصادر السيرة النبوية وترتيبها وكيف حصلت وكيف دونت وكيف ترتبت وكيف نقلت إلينا إن شاء الله في الفقرات التالية. فالاستمداد هو المقصود، أو المقصود بالاستمداد أي المصادر. ما هي مصادر هذا العلم؟ حكم الشارع في هذا العلم وتعلمه، ما هو حكم الشارع في تعلم السيرة النبوية؟ فرض كفاية، يعني إذا قام به البعض سقط الإثم عن الباقين. طيب لو تركه الناس كلهم، تركوا تعلم سيرة النبي عليه الصلاة والسلام، أثموا جميعا، وهذا دلالة خذلان والعياذ بالله إذا تركت الأمة سيرة النبي عليه الصلاة والسلام. والله عز وجل يقول ورفعنا لك ذكرك، رفع الله عز وجل للنبي صلى الله عليه وسلم ذكره، ومن ذكره فإنه يجد من هذا الذكر شرفا وذكرا ورفعة كما وجدها النبي عليه الصلاة والسلام. فالإنسان يرتفع شأنه بذكر من يذكره، ولذلك الله عز وجل يقول فاذكروني أذكركم، بقدر ما تذكر الله يذكرك الله، وبقدر ما تتشرف بالعلم الذي تتعلمه يشرفك الله ويرفع قدرك ويعلي شأنك. فتعلم علم السيرة النبوية من فروض الكفاية، ومن المطلوب نشره للأمة. ولو تأملنا واقع صحابة النبي عليه الصلاة والسلام في صبرهم لكل أحواله وتدوينهم لها ونقلهم لها وروايتهم لها، لوجدنا العجب العجاب في حرصهم على تصرفات النبي عليه الصلاة والسلام حتى في أثناء قضائه لحاجته. كانوا ينقلون هديه وفعله وسمته، كانوا ينقلون إلينا ما كان يفعل في بيته
ما كان يفعل في جسده، ما كان يفعل مع أصحابه، ما كان يفعل في غزوات، وهكذا كلها حرصا على ما كان يفعل النبي صلى الله عليه وسلم، ثم نقلت إلينا ودونت في الكتب التي انتقلت إلينا. فتعلمها ونشرها وتعليم الأجيال عليها من المطالب العظيمة والمطالب السامية، وهو من العلوم التي تصلح بها أو يصلح بها آخر هذه الأمة. ذلك من الأمور التي صلح بها أول الأمة هو سيرة النبي عليه الصلاة والسلام ودراستها والاقتداء بهديه وسمته عليه الصلاة والسلام. فبالتالي حازوا المناقب وحازوا الأماكن العالية والعزة والشرف، وحازوا بالانتصار على العدو، بعكس الأمة التي تعرض عن معرفة سيرة نبيها عليه الصلاة والسلام والجهل به أو التجهيل به. فلذلك تجد أن مثلا أبنائنا اليوم يعيشون إشغال وتجهيل عن تاريخهم العظيم في سيرة النبي عليه الصلاة والسلام وفي سيرة صحابته، ويجهلون الشيء الكثير، بل ربما يجهلون ما هو معلوم بالضرورة. بل بعضهم تجد قد يجهل اسم النبي عليه الصلاة والسلام، بعضهم قد يجهل ماذا جاء به من هدي، بعضهم يجهل اسم الصحابة الذين كانوا معه، ويجهل اسم الخلفاء الأربعة، وهكذا أشياء عظيمة قد لا يتصور الإنسان هناك أناس يجهلونها. وستجد في جيلنا من يجهل هذه الأشياء، وهذه إشكالية كبيرة وعظيمة تدل على أن هناك تقصير في قضية تعليم سيرة النبي عليه الصلاة والسلام ونشرها ولو بالقدر اليسير. ولذلك لو سبر إنسان واقع كثير من البيوت وجعلها عينة دراسة يريد أو يتعرف من خلالها مدى حرص البيوت على تعليم سيرة النبي عليه الصلاة والسلام، كم بيتا يقرأ السيرة، كم بيتا يقرأ على أهل بيته أو يقرأ في بيتهم سيرة النبي عليه الصلاة والسلام ولو في اليوم 5 أو 10 دقائق قراءة. تجد أن هناك تقصير كبير جدا. ولذلك لا نستبعد أو لا يستغرب أن يخرج أجيال يجهلون أشياء كثيرة عن تاريخهم العظيم، بل ربما يسمعون عن تاريخهم شيئا مشوها مثل ما يفعله بعض أعداء الإسلام في بعض وسائل الإعلام أو وسائل التواصل، يشوهون شيئا من سيرة النبي صلى الله عليه وسلم أو سيرة أصحابه، فبالتالي تصبح النتيجة عكسية حتى في عقول أجيالنا الموجودة الآن. فالقضية عظيمة والمسؤولية كبيرة علينا تجاه نشر سيرة النبي عليه الصلاة والسلام، فهو أمر عظيم ومن الواجبات ومن فروض الكفاية التي يجب على أهل العلم وطلبة العلم نشرها وتبيينها وتسهيلها للناس وتقريبها لهم. فهي والله نعم المصدر الذي هو أعظم مصدر من مصادر التربية. لذلك كم نسمع اليوم من نظريات تربوية ومؤلفات وكتب تربوية وأشياء وأساليب تجد أن أغلبها قد لا تسمن ولا تغني من جوع ولا تساوي شيئا مع ما رباه عليه الصلاة والسلام لصحابته والجيل الذي أخرجهم من تحت يديه وهم مدرسة النبوة رضي الله عنهم وارضاهم. تخيل عليه الصلاة والسلام أنه يبعث في مثل ذلك الجيل الذي كان يعبد الأصنام، وكان جيلا يغلب عليه الجهل وينتشر فيه ظلام الجهل والعياذ بالله. فيأتي النبي عليه الصلاة والسلام ويربي هذا الجيل ويخرجه حتى يصبح خير جيل عرفته البشرية بعد الأنبياء والمرسلين. بماذا؟ بهذه التربية النبوية. هذه الأساليب العظيمة هي التي نحتاج أن نستمدها لنربي بها أنفسنا ونربي بها أولادنا ونربي بها بيوتنا ونربي بها طلابنا. فهي نعم المنهج الذي يتربى عليه هذا الجيل، ولن يصلح آخر هذه الأمة إلا ما صلح به أولها. أما مسائل هذا العلم فهي فصول وأبواب تتعلق بغزواته عليه الصلاة والسلام وسفراته وأيامه ولياليه وأحواله. جزاك الله خير. هذه كلها من إيش؟ كلها من المسائل التي يتعلق بها هذا العلم. هذه هي المبادئ 10 لهذا الفن أو لهذا العلم كمقدمة في الدخول فيه. طيب، هنا سؤال: ما الفرق بين السيرة والسنة والتاريخ؟
الفرق بين السيرة والسنة والتاريخ. طيب، طبعا السنة النبوية كلنا يعرف أنها هي المصدر الثاني من مصادر التشريع، فهي بجوار القرآن الكريم، فهي مصدر من مصادر التشريع الإسلامي. فالقرآن هو الأصل وهو الأساس، والسنة هي البيان والتفسير والتطبيق، السنة النبوية. والسنة في مفهوم المحدثين هي ما أثر عن النبي عليه الصلاة والسلام من قول أو فعل أو تقرير أو صفة خلقية أو خلقية، هذا كله يسمى سنة نبوية، وهي مصادر التشريع، يعني يؤخذ منها الأحكام. أما السيرة النبوية فليست مرادفة للسنة، لأن منها ما لا يدخل في التشريع. هناك شيء ذكر في السيرة لا يدخل في التشريع، وكثير من وقائعها روي بغير سند متصل صحيح، لذلك يتساهل في رواياتها ما لا يتساهل في رواية الأحاديث، اللي هي أحاديث الأحكام وأحاديث الحلال والحرام. هذه لا يتساهل في صحتها وفي ضعفها، فلا يؤخذ منها إلا بالصحيح. أما في السيرة النبوية لا، فقد يؤخذ بمثل هذه أو يتساهل فيها ما لا يتساهل في غيرها. كما أن السيرة تمثل الجانب العملي من حياة النبي عليه الصلاة والسلام. السيرة تمثل الجانب العملي، أي الجانب اللي هو الفعل من السنة، والفعل لا يدل على الوجوب والإلزام بمجرد الفعل وحده، وإنما لابد له من دليل يدل على أنه واجب. ولذلك هل كل ما فعله النبي عليه الصلاة والسلام يعتبر تشريعا؟ هذا له تفصيل. ولكن هناك أفعال مثل الهجرة، مثل الغزوات، مثل كثير من الأفعال، مثل النوم، مثل الذهاب، مثل الأكل، مثل الشرب، أشياء كثيرة فعلها النبي عليه الصلاة والسلام، فهي بحد ذاتها لا تدل على الوجوب إلا بدليل يدل أو دليل خاص. في ذلك السيرة النبوية أشمل وأعظم من السنة النبوية. السنة جانب يتعلق بالجانب التعبدي، ولا يؤخذ فيها إلا بما صح في باب الحلال والحرام والأحكام. أما السيرة النبوية فهي أعم، ويؤخذ بروايات فيها قد يكون فيها الحسن والضعيف والمرسل وغيرها. وأيضا السيرة النبوية تمثل الجانب الفعلي للنبي عليه الصلاة والسلام، وليس كل الفعل الذي فعله عليه الصلاة والسلام يعتبر جانب تشريع، كما سيأتي معنا إن شاء الله في تفصيله. أما التاريخ فهو يوقفنا على أحوال الماضين. التاريخ يوقفنا على أحوال الماضين من الأمم في أخلاقهم، والأنبياء في سيرهم، والملوك في دولهم وسياساتهم. هذا هو التاريخ. ولذلك قد تدخل السيرة من ضمنه، فتكون السيرة جزء من التاريخ وليست كل التاريخ، فالتاريخ عام والسيرة شيء خاص. ولذلك ابن كثير ألف كتاب البداية والنهاية، وكان من ضمنه ماذا؟ السيرة النبوية كجزء من أجزاء هذا التاريخ. فالتاريخ شيء أعم، قد يشمل السيرة النبوية وما قبلها وما بعدها. أما السيرة النبوية فهي تتعلق بحياة النبي عليه الصلاة والسلام من ولادته إلى وفاته. أما السنة فهي ما ثبت عنه عليه الصلاة والسلام بسند صحيح في جانب التشريع العبادي الذي يؤخذ به. فلعل هذه هي أهم الفروق بين السيرة والسنة والتاريخ. طيب، ما هي أهمية دراسة السيرة النبوية؟ طبعا هناك كلام كثير جدا حول دراسة السيرة النبوية، لعلنا نجملها في عدة نقاط. من أهمها أولا أن السيرة النبوية تجسيد حي لتعاليم الإسلام، مثلها النبي عليه الصلاة والسلام في واقع حياته. وذلك فرق بين أنك تتكلم بشيء وفرق بين أنك تطبق شيء. لذلك التطبيق العملي هو جانب مقنع، جانب يكون فيه الامتثال سهل، يكون فيه الاقتداء سهل. فالنبي عليه الصلاة والسلام جسد معالم الإسلام
في حياته وفي أخلاقه وفي تعاملاته وفي غزواته وفي أحواله كلها عليه الصلاة والسلام. فكان هذا التجسيد عاملا عظيما من عوامل التربية ومن عوامل الدعوة إلى الله عز وجل. ولذلك عندما انتشرت سيرة النبي عليه الصلاة والسلام بعد الرسوم المسيئة، ألفت مؤلفات كثيرة جدا، يقولون أكثر، هناك من سبر بعض المؤلفات التي ألفت بعد الرسوم المسيئة التي فعلتها الدنمارك وأمريكا وغيرهم من الدول في سيئات النبي صلى الله عليه وسلم. ألف في تلك الفترة أكثر من 600 كتاب في سيرة النبي عليه الصلاة والسلام في تلك الفترة فقط. ودخل في الإسلام بسبب هذه السيرة آلاف مؤلفة في دين الله عز وجل، بعد أن رأوا أن هذا الإسلام يتجسد بواقع حي يمثل الإسلام في تصرفاته وفي أخلاقه في سيرة النبي عليه الصلاة والسلام. فهو جانب عظيم مهم في التربية وفي الدعوة وفي الامتثال وفي الاقتداء في حياة المسلم. أيضا من أهمية دراسة أو تكمن أهمية دراسة السيرة النبوية بأنها تأكيد لواقعية البشرية لا الملائكية. لذلك النبي عليه الصلاة والسلام قال الله فيه: قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا. جعله الله بشر، فهو بشر مثلنا، يأكل مثل ما نأكل ويمشي مثل ما نمشي وينام مثل ما ننام. ولذلك كان يجسد أن هذا الإسلام ليس تمثله شيئا صعبا، وإنما هو قابلا للتطبيق البشري، وليس شيئا من الخيال ونسجا من الخيال، وليس تنظيرا جانبا تنظيريا، بل هو تنظير وعمل. فتجسد ذلك في سيرة النبي عليه الصلاة والسلام. أيضا من الأمور التي تكمن فيها أهمية دراسة السيرة التعرف على مراحل الدعوة التي مرت في سيرة النبي صلى الله عليه وسلم، وأساليبها وأحوالها وطرقها وكيف نجحت. وهذه مهمة لكل داعية ولكل إنسان يحمل هم نشر هذا الدين. ولذلك تجد سيرة النبي صلى الله عليه وسلم ودعوته صالحة للأقليات، وصالحة للمجتمعات، صالحة للدول العظمى والدول الصغرى والدول الكبرى. وضعت معالم كبيرة جدا لا يستغني عنها أي داعية، بل أي إنسان يسلك مثل هذا الطريق يجد له ما يشفي غليله في سيرة النبي عليه الصلاة والسلام، وما يكون له مرشدا ودليلا وقائدا نحو النجاح في دعوته وفي بذله. لذلك تجد أن هناك مراحل مرت في دعوة النبي صلى الله عليه وسلم: مرحلة سرية، مرحلة جهرية، مرحلة بالبيان والكلام، ثم مرحلة بالسنان، وهكذا. كلها مراحل كانت تعتمد على الأسلوب الذي اختاره النبي عليه الصلاة والسلام للمرحلة، وكيف اختاره، وما هي آثاره، وما هي ثماره، وهكذا. هذه كلها تحتاج إلى أن يقف، أو تحتاج من الداعية أن يقف معها وأن يتأملها في دعوته وفي مسيره إلى الله عز وجل. يجد فيها متنفسا وقت الضيق، يجد فيها فرجا وقت الأزمات، يجد فيها اعتزازا في وقت النصر، يجد فيها تصبرا في وقت الجزع، يجد فيها كل ما يشفي غليله في هذه السيرة العظيمة. أيضا دراسة السيرة النبوية تكمن أهميتها بأنها توضح مجمل القرآن الكريم. فهناك آيات مجملة في القرآن الكريم تجد توضيحها في سيرة النبي عليه الصلاة والسلام، مثل ما ذكر مثلا عن غزوة بدر وغزوة أحد، تجدها لم تأتي بالتفصيل مثلا في القرآن الكريم، وإنما وردت بعض جزئياتها فتأتي في السيرة النبوية فتكون موضحة ومفصلة لهذه الأحداث التي حصلت، فتكون بذلك رافدا من الروافد في توضيح القرآن الكريم. أيضا تكمن أهمية دراسة السيرة النبوية بأنها سبب لوحدة الأمة وعدم التنازع. عندما يحصل هناك تفرق وتنازع أين يكون المرجع؟ وما اختلفتم فيه من شيء فحكمه إلى الله. طيب، إذا كان التنازع والتفرق والتشرذم قد يحصل في الأمة، فالمرجع الذي يحتكم إليه الجميع هو ماذا؟ هو منهج النبي عليه الصلاة والسلام. وين نجد منهجه؟ نجد منهجه في سيرة عليه الصلاة والسلام، فهي ملاذ
لأن تكون سببا من أسباب وحدة الأمة ونبذ تفرقها. وما حصل التفرق والتشرذم والتحزب في الأمة إلا عندما ابتعدت عن منهج النبي عليه الصلاة والسلام، وكلما اقتربت من هذا المنهج ودرسته واجتمعت عليه كلما زال عنها التفرق والتشرذم. أيضا تكمن أهمية دراسة هذه السيرة بأنها معلم ومعلم للأمة، فهي معلم، هذه السيرة معلم من المعالم العظيمة وشامة في جبين هذه الأمة أن شرفها الله بهذا النبي عليه الصلاة والسلام، وهذه السيرة العطرة التي شهد به الأعداء، بل وصموه عليه الصلاة والسلام بأنه عظيم. أعداء لا يؤمنون به ولا يدينون بدينه وشهدوا بأنه عظيم عندما درسوا سيرته وأخلاقه وأفكاره وأحواله، فشهدوا بتجرد للحق بأنه أعظم إنسان عليه الصلاة والسلام. فهذا معلم من المعالم التي تشرفت بها هذه الأمة، أننا نتبع أفضل نبي وأعظم نبي يشهد بفضله وعظمته العدو قبل الصديق، ويشهد بعظمته الكافر قبل المؤمن. فهذا معلم من المعالم العظيمة لهذه الأمة، وأيضا معلم ومبين. فهذه السيرة تعتبر مدرسة من المدارس، مدرسة عظيمة كما ذكرنا، ومعلم من المعالم التربوية التي تخرج منها أفضل جيل وهم جيل الصحابة رضي الله عنهم، فكيف بمن بعدهم. أيضا هذه السيرة مادة دسمة لأهل التخطيط والإصلاح. أهل التخطيط والإصلاح يحتاجون إلى الرجوع إلى سيرة النبي عليه الصلاة والسلام لمعرفة مهارات هذا التخطيط ومهارات هذا التدبير الذي كان يخطط عليه الصلاة والسلام، سواء في هجرته، في دعوته، في هجرته، في غزواته عليه الصلاة والسلام. فكان أستاذا عليه الصلاة والسلام في التخطيط، وكان أستاذا في الإصلاح والتغيير. من أراد أن ينشد التغيير في المجتمعات فلينظر إلى أساليب التغيير التي اتخذها النبي عليه الصلاة والسلام في تغيير الجيل، في تغيير المجتمع، في تغيير الأمة، في مهارات الإقناع، مهارات الدعوة، مهارات التربية، وهكذا. كلها من الوسائل التي تعطي، أو كلها من الأمور التي تعطي لأهل هذا الفن كما رهيبا وعظيما من الوسائل التي تعينهم بإذن الله تعالى على الإصلاح والتخطيط. أيضا تكمن أهمية السيرة أنها مادة للاجتماع، تصلح الاجتماع عليها لمدارستها وسبر أغوارها والاستفادة من مكنونها ودررها، فهي مادة عظيمة الاجتماع. ولذلك تجد أن دروس السيرة ممتعة وشيقة، فهي مادة تؤلف القلوب وتصلح لجمعها وتآلفها واجتماعها ونقلها إلى محبة صاحبها عليه الصلاة والسلام وتعظيمه في النفوس. أيضا تكمن أهمية دراسة السيرة النبوية في الاقتداء والاتباع، فإننا لا نستطيع أن نقتدي به عليه الصلاة والسلام ولا نتبعه إلا إذا عرفنا سيرته وهديه ومنهجه فنتبعه. لكن إذا جهلنا هذا الأمر كله فإننا لن نستطيع أن نقتدي ولا أن نهتدي ولا أن نتبع. أيضا هذه السيرة فيها تهدئة للنفوس المصابة بالابتلاء والمحن. فكم يصاب الإنسان بابتلاءات ومحن وسقطات وتسلط عدو وغيرها من الأمور التي يبتلى بها المؤمن في هذه الحياة، فيجد أن في هذه السيرة سلوى وجبر للمصاب، فيتأمل كيف كانت أحواله عليه الصلاة والسلام مع المصائب، كيف كانت أحواله مع الهزائم، كيف كانت أحواله مع الأعداء، كيف كانت أحواله مع الفقر، كيف كانت أحواله مع المرض، كيف كانت أحواله مع المحن، كيف كانت أحواله مع تحزب الأعداء عليه، وهكذا. كلها أحوال تجعل الإنسان يتسلى ويتصبر ويتجلد في مثل هذه الابتلاءات وفي مثل هذه المصائب. أيضا هذه السيرة النبوية تكسب الإنسان القدر الكبير من المعارف والعلوم الإسلامية المختلفة،
فتجد الإنسان عندما يدرس السيرة لا يدرس السيرة فقط بمجرد أنها سيرة، لا، بل يكتسب منها معرفة بالقرآن الكريم وأسباب نزوله، ومعرفة بأحاديث النبي عليه الصلاة والسلام، ومعرفة بالأحكام، ومعرفة بالألفاظ، ومعرفة بالدلالات، ومعرفة اللغة التي يقرأ بها هذه السيرة، وغير ذلك من العلوم التي يستفيدها الإنسان في دراسته لسيرة النبي عليه الصلاة والسلام، بالإضافة إلى العلوم الأخرى التي يستفيدها في التخطيط والتربية والتغيير والإصلاح وغيرها من الفنون التي يكتسبها الإنسان بمجرد دراسته لسيرة النبي عليه الصلاة والسلام. أيضا تكمن أهميتها بأنها سبب لمعرفة أسباب نزول الآيات القرآنية، وهذا مر معنا، وأيضا أنها منبع من منابع التربية الحقيقية، التربية الصحيحة التي صلح بها أول هذا الجيل، وسيصلح بها بإذن الله تعالى آخر هذا الجيل. طبعا هذا فيما يتعلق بأهمية السيرة، وهناك نقاط أخرى لعل هذه من أبرزها وأهمها. نأتي الآن إلى النقطة الأخرى، وهي مصادر السيرة النبوية. مصادر السيرة النبوية، طبعا السيرة النبوية يسر الله لها من كتب فيها وألف وجمع ودون، حتى أنك تنظر إلى التدوين في جانب السيرة النبوية بأنه قد يكون كرامة من الكرامات لهذه الأمة، لأمة محمد عليه الصلاة والسلام، وكرامة ومعجزة للنبي عليه الصلاة والسلام، بأن دونت كل وقائع وأحداث، كل الوقائع والأحداث التي مرت به عليه الصلاة والسلام. وكتب السيرة لا يمكن حصرها ولا حصر من كتب فيها من كثرتها، ولعلنا نحاول أن نذكر هنا في مصادر السيرة شيئا من الأمور أو من التسلسل التاريخي. لكن قبل ذلك لابد أن نعرف أن السيرة في تأليفها لم يقتصر حتى على العرب وعلى المسلمين في تأليف السيرة، بل كتب في السيرة المستشرقون. بعض المستشرقين كتب في السيرة النبوية، وكان دافعه في كتابته للسيرة النبوية قد يكون دافع إساءة للدين، ولكنها كانت خدمة لسيرة سيد المرسلين عليه الصلاة والسلام. يقول سليمان الندوي في كتابه الرسالة المحمدية، سأنقل لكم نصه، يقول: قرأت في مجلة المقتبس التي كانت تصدر في دمشق قبل نحو 40 سنة. طبعا هذا الكلام كتبه قبل 40 سنة. يقول: قرأت في مجلة المقتبس التي كانت تصدر في دمشق قبل نحو 40 سنة إحصاء لما صنف في السيرة النبوية بمختلف اللغات الأوروبية، فبلغ نحو 1300 كتاب. 1300 كتاب باللغات الأوروبية. قال: ولو أضفنا إلى هذا العدد ما صدر من المطابع الأوروبية في السيرة خلال 40 سنة بعد ذلك، يعني في 40 التي بعدها، بعد هذا الإحصاء، والذي نشرته مجلة المقتبس لأربى على ذلك كثيرا، يعني لزاد على 1300، يعني قبلها 1300 كتاب وبعدها أكثر من 1300 كتاب. ونحن نقول لو أضفنا ما صدر بعد ذلك أيضا لزاد العدد بعد الفتنة الدنماركية والأمريكية التي أساءت النبي عليه الصلاة والسلام في الرسومات وغيرها، لكان كما ذكرنا لكم قبل قليل بأنه يزيد على أكثر من 600 كتاب، كلها باللغات الأوروبية والأمريكية، كلها تتحدث عن سيرة النبي عليه الصلاة والسلام. وهذا يدل على الأمر أمر كرامة لهذه الأمة، ومعجزة من معجزات الله عز وجل للنبي عليه الصلاة والسلام في نشر سنته حتى على لسان أعداء الإسلام، حتى على لسان أعداء الإسلام. طبعا مصادر السيرة النبوية إذا تكلمنا عنها فهي تنقسم إلى قسمين: مصادر أصلية وهناك مصادر فرعية. مصادر الأصلية وهي 8 أنواع. مصادر الأصلية 8 أنواع. أولها وأول مصدر مصادر السيرة اللي هو القرآن الكريم. القرآن الكريم هو أول مصدر من مصادر سيرة النبي عليه الصلاة والسلام، ولذلك الأحداث والوقائع التي ذكرها القرآن النبي صلى الله عليه وسلم هذه هي أول
الأمور التي تكلمت عن سيرته، عن وقائعه، عن أحداثه، عن أفعاله عليه الصلاة والسلام. ثم أيضا يأتي من مصادر هذه السيرة الحديث النبوي، الحديث النبوي. ولذلك تجد جملة من الأحاديث كلها أو معظمها تتحدث عن حال النبي صلى الله عليه وسلم وأحواله وغزواته وأيامه. ولذلك هناك من المؤلفات ما ألف، مثلا مؤلف السيرة النبوية من صحيح البخاري، كتاب واحد السيرة النبوية من تجده مجلد. فهناك كم عظيم وعلم زاخر في الحديث النبوي من سيرة النبي عليه الصلاة والسلام، فهو مصدر من مصادر السنة النبوية، السيرة النبوية للنبي عليه الصلاة والسلام. أيضا من المصادر الأصلية للسيرة النبوية الشمائل النبوية والدلائل النبوية والمغازي والسير والكتب التي ألفت في تاريخ الحرمين مكة والمدينة، لأنها عندما تكلمت عن تاريخ الحرمين تكلمت أيضا في جزء منها عن سيرة النبي عليه الصلاة والسلام. أيضا كتب التاريخ العام، كتب التاريخ العام، وكما ذكرنا لكم أن كتب التاريخ تكلمت عن التاريخ قبل السيرة وبعد السيرة، والسيرة هي جزء منه، فالتاريخ يشمل السيرة ويشمل غيرها. أيضا مصادر السيرة النبوية كتب الأدب واللغة، فهي مصدر من مصادر السيرة، فقد ذكرت فيها شيئا أو ذكر فيها شيء من أحوال النبي عليه الصلاة والسلام. ولذلك هناك كتاب اسمه الروض الأنف ذكر فيه القصائد في السيرة النبوية التي ذكرت في أحوال ومواقف من السيرة النبوية. هذه تعتبر مصدر من مصادر مواقف النبي صلى الله عليه وسلم وأحواله وتعاملاته في ذلك الموقف. أما المصادر الفرعية فهي التي استفادت من هذه المصادر الأصلية، يعني رجعت لهذه المصادر بالتحليل والشرح والإيجاز أو الإطناب والاختصار أو الاختصار. يعني هي اعتمدت على هذه المصادر فألفت السيرة أو وضعت السيرة النبوية، لكنها بشكل تحليلي أو تفسيري أو شرح أو إيجاز أو إطناب أو اختصار، فكلها مصادر. ولذلك خصصت السيرة النبوية بجانب مهم يستنبط منه مثل هذه الأمور. طبعا كتب السيرة سأذكر لكم تدرجا تاريخيا في كتابتها. طبعا كتب السيرة في البداية لم يؤلف هناك كتب خاصة في عهد النبي صلى الله عليه وسلم، وفي عهد الصحابة والخلفاء الراشدين. في عهد الصحابة لم تؤلف كتبا خاصة بسيرة النبي عليه الصلاة والسلام، وإنما كانت وقائع السيرة روايات يرويها الصحابة لمن بعدهم، روايات يرويها الصحابة لمن بعدهم، ثم يتناقلها التابعون ودونوها أيضا في صحف عندهم. فبدأ التدوين للسيرة في عهد التابعين من المرويات التي كانت تنقل من الصحابة الذين عاشروا النبي عليه الصلاة والسلام وشهدوا الوقائع وعرفوها فنقلوها إلى التابعين. طبعا من أعظم أو من أشهر التابعين الذين دونوا الروايات هذه، روايات الصحابة رضي الله عنهم في السيرة النبوية، أبان بن عثمان بن عفان رضي الله عنه، وعروة بن الزبير بن العوام، وعبد الله بن أبي بكر الأنصاري، ومحمد بن شهاب الزهري. هذول أشهر من بدأ يدون في السيرة من روايات الصحابة التي نقلت إليهم. إلى هذا الحد لم تكتب السيرة باسم السيرة، وإنما هي روايات ومنقولات ومدونات بسيطة. ثم انتقلت هذه المرويات إلى من بعدهم، اللي هم من انتقلت من بعد من تابعين، حتى أفردوها بالتصنيف. بدأوا الآن يفردون من بعد التابعين بالتصنيف في السيرة النبوية. وكان من أشهر من دون في السيرة النبوية وكل من ألف بعده يعتبر عالة عليه في السيرة النبوية هو محمد بن إسحاق بن يسار، لذلك يسمونها سيرة بن إسحاق. هذا من أشهر من ألف في السيرة النبوية ككتاب مرتب على إيش؟ على أحوال النبي عليه الصلاة والسلام. يعني جمع هذه المرويات كلها
ثم صنفها على أنها على أحوال النبي عليه الصلاة والسلام من ولادته إلى وفاته، فهو له قصب السبق في تدوين السيرة النبوية على شكل تدريجي في حياة النبي عليه الصلاة والسلام. طبعا محمد بن إسحاق هذا وثقه جمهور أهل العلم بأنه من الثقات في المرويات، وهناك من ذكر فيه جرحا، وهناك من اتهمه بعض التهم، ولكن الجمهور يرون بأنه ثقة في مروياته، وإن كان فيه مثلا في بعض الأحاديث التي يرويها مقال لكنه في السيرة عمدة، في سيرة النبي عليه الصلاة والسلام وفيما نقله منها في مرويات عمدة. طبعا هو ألف كتابا اسمه المغازي جمع في هذه المرويات، لكن هذا الكتاب لم ينقل إلينا. هذا الكتاب كله أحاديث وروايات سمعها هو بنفسه في المدينة وفي مصر، ورتبها كما قلنا ترتيبا زمنيا، لكن هذا الكتاب فقد ولم يصل إلينا، فقد مع التراث العلمي الذي فقد من تراث المسلمين. لكن مضمون هذا الكتاب، مضمون الكتاب اللي هو كتاب ابن إسحاق اللي هو كتاب المغازي، بقي محفوظا بما رواه ابن هشام في سيرته. ابن هشام ألف كتابا في السيرة عن طريق شيخه البكائي أو البكائي، كلها واردة في وصفه. البكائي هذا أو البكائي كان أشهر تلامذة ابن إسحاق، فجمع وحفظ مروياته وأخذها عنه ابن هشام، وابن هشام كتب كتابه الأول سماه السيرة النبوية، جمع هذه المرويات ورتبها وصنفها من تلميذ ابن إسحاق البكائي اللي هو اسمه البكائي. فكان أول من صنف في السيرة هو محمد بن إسحاق، لكن كتابه المغازي لم يصل إلينا وإنما فقد، لكنه أخذ من تلميذه أو حفظ ما فيها من مرويات عن طريق ابن هشام عن طريق تلميذ ابن إسحاق اللي هو البكائي، فألفها وصنفها في كتابه السيرة النبوية. ولذلك يسمونها سيرة إيش؟ سيرة ابن هشام، تسمى سيرة ابن هشام لشهرتها، وهي من أعظم الكتب ومن أول الكتب التي ألفت في سيرة النبي عليه الصلاة والسلام. ألف ابن هشام كتابه السيرة النبوية مما رواه من شيخه البكائي عن ابن إسحاق، ومما رواه هو شخصيا، لأن ابن هشام أيضا روى مرويات غير المرويات التي رواها ابن إسحاق في السيرة، فرواه مرويات عن شيوخه لم يذكرها ابن إسحاق. أيضا أغفل مرويات رواها ابن إسحاق لأنها كانت تخالف المنهج الذي انتهجه في تأليف سيرة النبي عليه الصلاة والسلام، إما في السند وإما في الذوق العلمي وإما في الملكة النقدية التي كان يمتلكها ابن هشام رحمه الله. فلم ينقل كل المرويات التي نقلت إلينا عن ابن إسحاق، وإنما ما كان موافقا لمنهجه في تأليفه لكتاب السيرة النبوية. فجاء كتاب ابن هشام سيرة ابن هشام من أوفى كتب مصادر السيرة، ومن أولها ومن أجمعها ومن أعظمها ترتيبا زمنيا لسيرة النبي عليه الصلاة والسلام. ثم جاء بعد ذلك الواقدي في كتابه المغازي، في مغازي النبي صلى الله عليه وسلم وأيامه، ولكنه جمع هذا الكتاب في طبقات ابن سعد. طبعا ابن سعد هذا هو محمد بن سعد الزهري، وهو كان كاتبا للواقدي رحمه الله. والواقدي كان من العلماء الأفذاذ في معرفة المغازي والسير، فكان له كاتب وهو ابن سعد كان يكتب له، فأرخ ابن سعد هذا مؤرخا سماه الطبقات، واشتهرت بطبقات ابن سعد، وكانت المغازي والسير كلها مأخوذة من مغازي الواقدي. وأيضا الواقدي اعتمد فيها على ما أخذه أو ما اعتمده عن ابن إسحاق وابن هشام. ثم بعد ذلك بدأت التأليف في التواريخ، فبدأ مثلا تاريخ الطبري ابن جرير، محمد بن جرير الطبري رحمه الله، وقد ألف كتابا في التاريخ وهو من أعظم وأجل الكتب التي كتبت في التاريخ، وقد جمع فيه جمعا عظيما. وهذا الكتاب لم يكن مقتصرا على السيرة النبوية، بل ذكر فيه تاريخ الأمم قبله، وأفرد قسما منه بالسيرة،
ثم تابع الحديث عن تاريخ الدول حتى الوقت الذي توفي فيه رحمه الله، فهو تاريخ عظيم سمي تاريخ أو مشتهر باسم تاريخ الطبري. طبعا يعتبر الطبري حجة فيما يرويه من مرويات في تاريخه، لكنه كان يذكر كثيرا بعض المرويات الضعيفة أو المرويات الباطلة، مكتفيا بأنه يذكر سندها ويجعل العبء على من يقوم بالتحرير والتنقيح والتمحيص رحمه الله. فكان جمعه عظيما، في معظمه يعتمد على الروايات الصحيحة لكنه لا يقتصر عليها، وإنما يذكر روايات ضعيفة أو قد حتى تكون رواية باطلة، أو قد حتى ينقل عن بعض أو تكون مروياته عن بعض مثلا الرافضة أو غيرهم، فبالتالي لكنه يذكرها بسندها فيما ذكره من تاريخه. فالشاهد من هذا التاريخ أنه جعل جزءا منه مخصصا لسيرة النبي عليه الصلاة والسلام. ثم تطور التأليف في السيرة فأفردت بعض نواحيها، فأفردت بعض نواحي السيرة بالتأليف خاصة. فلذلك مثلا بعضهم تكلم مثلا عن دلائل النبوة مثل ما ذكره الأصفهاني في كتابه دلائل النبوة، أيضا الشمائل المحمدية للترمذي رحمه الله، زاد المعاد في هدي خير العباد لابن القيم رحمه الله، والشفاء للقاضي عياض، والمواهب اللدنية للقسطلاني. هذه كلها من الكتب التي ألفت وربما أخذت جانبا من جوانب سيرة النبي عليه الصلاة والسلام، ولم تأخذها مثل ما ذكرها ابن هشام وغيره. ثم تتابع التأليف في السيرة النبوية من تلك العصور إلى عصر الحديث، حتى اشتهرت كتب في عصر الحديث في سيرة النبي عليه الصلاة والسلام اهتمت بالجانب الصحيح منها. وكان من أهم الكتب ومن أكثرها اشتهارا في عصرنا الحديث نور اليقين في سيرة سيد المرسلين محمد الخضيري أو الخضري، محمد الخضري. هذا من الكتب العظيمة في التي جمع فيها السيرة بأسلوب عصري، بأسلوبنا العصري الذي يفهم ويكون بأسلوب سلس وبترتيب سهل. أيضا الألباني رحمه الله له كتاب اسمه صحيح السيرة النبوية، ركز فيه على ما صح من مرويات في سيرته عليه الصلاة والسلام. أيضا هناك كتاب اسمه السيرة النبوية الصحيحة لأكرم ضياء العمري، أيضا ركز أيضا على المرويات الصحيحة في السيرة النبوية، وكان جهد كبير، ولا شك أنه عمل لابد فيه أن يكون فيه شيء من الخلل أو شيء من الأمور التي تبين أنه عمل بشري، لكنه جهد عظيم يشكر. أيضا السيرة النبوية في ضوء المصادر الأصلية لمهدي رزق الله أحمد، هذه أيضا من الكتب المشتهرة في عصرنا الحديث، والتي اهتمت بسرد سيرة النبي عليه الصلاة والسلام وفق المنهج الحديثي في المرويات التي وردت في السيرة. أيضا للدكتور محمد الصويان كتاب اسمه السيرة النبوية كما جاءت في الأحاديث الصحيحة، وهو كتاب فريد أيضا من نوعه في أسلوبه وفي سهولة لفظه. أيضا الرحيق المختوم لصفي الرحمن المبارك فوري، وهو من الكتب المشتهرة في السيرة النبوية، وهو كتاب مختصر ومشتهر جدا، وإن كان يتضمن بعض المرويات الضعيفة، ولكنها كما ذكرنا أن منهج أهل السير يختلف عن منهج المحدثين في التساهل في ذكر بعض المرويات الضعيفة، لأنه لا يترتب، وخصوصا الأشياء التي لا يترتب عليها أحكام ولا حلال ولا حرام. أيضا هناك كتاب مثلا فقه السيرة لمحمد الغزالي رحمه الله، والسيرة النبوية في ضوء الكتاب والسنة لمحمد أبو شهبة، ووقفات تربوية مع السيرة النبوية لأحمد فريد، وهو من الكتب التربوية الجميلة التي يذكر منها دروس تربوية فريدة واستنباطات جميلة لمواقف تربوية من السيرة النبوية، وغيرها من الكتب كثير. هذا الذي ذكرت لكم مجرد أمثلة على المؤلفات في العصر الحديث، وإن كان هناك مؤلفات كثيرة. هذا هو أو لمحة بسيطة وسريعة عن التاريخ التدريجي في تدوين السيرة النبوية حتى وصلت إلينا بمثل هذا المخرجات السهلة في مثل هذا العصر الحديث، وهذه المؤلفات التي اختصرت لنا طريقا كبيرا جدا في معرفة المرويات وفي التمحيص وفي التنقيب، فالحمد لله أولا وآخرا وظاهرا وباطنا. طبعا السيرة النبوية
عندما يدرسها الإنسان ويقرأها ويتأمل فيها قلنا كما قلنا في بداية الحديث أن الهدف من السيرة النبوية هو ماذا؟ أو الثمرة هو الاقتداء. لذلك أبغى أسألكم أسئلة في المبادئ العشرة، نشوف أنتم معنا ولا ما أنتم معنا. قلنا بأن من ثمرته هو الاطلاع على هديه والاقتداء به عليه الصلاة والسلام، ولا يكون هناك اقتداء بهدي عليه الصلاة والسلام إلا بقراءة وتعلم ودراسة لسيرته عليه الصلاة والسلام. لذلك العلماء عندما يتكلمون عن السيرة هم يقولون يحتاج الإنسان عندما يدرس سيرة النبي صلى الله عليه وسلم أن يعرف ما هي قواعد الاستنباط للدروس والأحكام والآداب التي يأخذها من سيرة النبي عليه الصلاة والسلام، لأجل أن يكون التلقي تلقيا صحيحا لهذه السيرة. لأن هناك من يدرس السيرة ليجعل لها إسقاطات أخرى، أو يريد بها مثلا نصرة معتقده الفاسد أو نصرة فكرته الباطلة أو غير ذلك من الأمور التي يسعى من خلالها إلى إسقاطات معينة للسيرة النبوية. فمن المهم جدا أثناء دراسة سيرة النبي عليه الصلاة والسلام أولا التجرد لله عز وجل، ومعرفة قدر ومكانة هذا النبي العظيم عليه الصلاة والسلام، وأن الله عز وجل يعصمه من الناس، وأن الله رفع ذكره وأعلى شأنه وجعل قدره قدرا عظيما، وجعلها صفوة الخلق وأفضل الخلق عليه الصلاة والسلام. فعندما يبدأ الإنسان يدرس السيرة وعنده هذا المعتقد تجاه النبي عليه الصلاة والسلام، لا يستطيع أن ينحرف بهذه السيرة أو بما يستنبطه منها انحرافات وإسقاطات فكرية أو عقدية باطلة ينحى بها المنحى الباطل، مثل ما يفعلها بعض المبتدعة وبعض الفرق الضالة والعياذ بالله، التي جعلت من بعض المواقف في السيرة النبوية دليلا لمنهجها الباطل أو استدلالاتها الباطلة، وهنا يكمن الخطر. ولذلك وضع العلماء قواعدا للاستنباط للدروس والعبر والآداب والأحكام من سيرة النبي عليه الصلاة والسلام. نذكر جملة منها ولعلنا نعرج على بعضها. أول قاعدة من القواعد في استنباط الدروس من السيرة النبوية يسمونها فتش ثم انقش. فتش ثم انقش، وهي مرحلة التمحيص. الآن لو جاء واحد بذهب لشخص ينقش عليه، لو أخذت قطعة من الذهب وذهبت بها إلى صاحب أو الصائغ لينقش عليها، إيش أول مرحلة يصلح صاحب الصياغة هذا؟ إيش يصلح؟ يفحص هذه القطعة هل هي إيش؟ هل هي ذهب أم ليست بذهب؟ فإن كانت ذهبا نقش عليها، ما هي بذهب يتركها لأنها لا تصلح للنقش. هكذا هو المنهج مع سنة النبي عليه الصلاة والسلام. يحتاج الإنسان أولا أن يمحص مثل هذه المرويات ومثل هذه السير الموجودة أو الأحاديث أو الروايات، فإذا كانت ثابتة وصحيحة عن النبي عليه الصلاة والسلام يبدأ هناك إيش؟ تبدأ المرحلة الثانية التي هي النقش، وهي مرحلة الاستنباط والاستدلال والنظر والتحقيق والاستفادة. ثم تأتي مرحلة النظر في الغريب، في غريب معاني الكلمات في كتب غريب الحديث في المعاجم لفهم اللغة، لأن كتب السير نقلت إلينا السير، فربما تكون هناك كلمات غريبة جدا كثيرة، يحتاج للشخص الذي يدرس السيرة النبوية أن يعرف معاني مثل هذه اللغة وهذه معاني هذا الغريب من الكلمات، بأن يرجع إلى المعاجم والقواميس التي بينت مثل هذه المعاني. لماذا؟ لأن فهم اللغة يساعد على فهم السيرة، مثل كما أن فهم اللغة يساعد على فهم التفسير وفهم معاني القرآن الكريم، فكذلك تساعد على فهم سيرة النبي عليه الصلاة والسلام. فكم من كلمة ربما فهمت على غير مرادها تحول المعنى كاملا في الحدث أو الواقعة التي نقلت في السيرة النبوية، لأنها فهمت على غير
على غير مرادها. وهذا من أكثر ما أوقع أهل البدع وأهل الضلالات وأهل المعتقدات الخاطئة، أنهم فهموا الوقائع والأحداث والمرويات على غير مرادها وعلى غير مقصودها، فكانت تلك سببا لضلالهم وانحرافهم والعياذ بالله. فهنا النظر إلى الغريب في معاني الكلمات في كتب غريب الحديث ومعاجم اللغة أمر أساسي لطالب العلم وطالب التحقيق والتمحيص في سيرة النبي عليه الصلاة والسلام. أيضا النظرة التحليلية للنص، اللي هو الشرح الإجمالي للنص، فلن تستطيع أن تستخرج الفوائد والأحكام والآداب والعبر من مثل هذه النصوص إلا بعد ما تفهم أو تعطي شرحا إجماليا لهذه الواقعة أو لهذا الحدث أو لهذا الأمر الذي تريد أن تدرسه. أيضا إذا وردت القصة فيها أسماء صحابة، فننظر إلى أسماء الصحابة ونأخذ شيئا من آثارهم وسيرهم. لماذا؟ لأن سيرة هؤلاء الصحابة ومناقبهم تعين على فهم السيرة، لأن كثير من مناقب الصحابة، لذلك يقولون من مصادر السيرة أصلا مناقب الصحابة. ليه؟ لأن كثير من مناقب الصحابة وردت في مواقف للنبي عليه الصلاة والسلام، فتعتبر سيرة من سيرته ومن مواقفه ومن الأحداث التي مرت به. فهنا مناقب الصحابة شيء أساسي. فبالتالي إذا مر صحابي أو اسم صحابي رضي الله عنه في سيرة النبي صلى الله عليه وسلم، تحتاج إلى أن ترجع إلى سيرته ومعرفة بعض الآثار التي وردت عنه في هذه الواقعة وفي غيرها، لأنها تزيدك شيئا عظيما في مثل هذا الحدث وفي مثل هذه الواقعة. أيضا إذا كان الحدث لأشخاص لهم فيها أثر في القصة، فننظر في سيرتهم حتى لو كان من غير الصحابة، ينظر في سيرتهم حتى لو كانوا مثلا من غير المسلمين، من الكفار، من غيرهم، لأن قد يكون له حدث أو موقف مع النبي عليه الصلاة والسلام فتضاف إلى مثل هذه السيرة. طبعا الاستنباط من هذه المواقف ومن السيرة النبوية لابد أن يكون موافقا لقواعد الاستدلال عند أهل السنة والجماعة. أهل السنة والجماعة وضعوا قواعد في الاستدلال والاستنباط من الأدلة، ينبغي لكل طالب علم أن يرجع إليها ولا يستنبط شيئا من السيرة إلا بعد الرجوع لمثل هذا الأمر، لأنه قد ينحرف بالاستدلال إلى انحراف غير طيب أو غير مراد في مثل هذا الموطن وفي مثل هذا الحدث. أيضا يحتاج المستنبط للدروس والعبر من السيرة أن ينظر نظرة شاملة واعية لصاحب الرسالة عليه الصلاة والسلام. فالسيرة كلها كل متكامل، ما تؤخذ أحداث مجزأة، تؤخذ أحداث مجزأة في الدراسة، لكن عندما تربط هذا الحدث بالصورة الكلية لشخصية النبي عليه الصلاة والسلام ولرسالته ولمكانته، هذا يعطيك تصور آخر بغض النظر عن المواقف السردية. ولذلك عندما تأتيك في مثل هذه المواقف مرويات مثلا قد يكون فيها انتقاص من النبي عليه الصلاة والسلام أو شيئا لا يليق بعوام البشر فضلا عن النبي عليه الصلاة والسلام، هنا تدرك أن هذا الشيء أصلا بمجرد ذكره لا يليق بمكانة النبي عليه الصلاة والسلام ولا يليق برسالته ولا بمكانته، فبالتالي هذا أكبر دليل على ضعفه وعلى رده. فالسيرة عندما تأخذها ككل تعرف أن تستطيع أن تحكم على جزئياتها وعلى مروياتها. أيضا عندما يأتي الإنسان ويقرأ في السيرة ويدرس في السيرة تمر عليه مصطلحات كثيرة، كل مؤلف يضع المصطلحات التي تناسبه والتي كانت مشتهرة في عصره. فمثلا المصطلحات التي كان يذكرها ابن إسحاق، الواقدي، ابن سعد، غيره، تختلف عن المصطلحات التي يذكرها المؤلفون في عصرنا الحاضر. فتحتاج أن تعرف ما هي المصطلحات أو أن تفهم المصطلحات التي يقصدها المؤلف في تأليفه. فليست كل المصطلحات التي نقصدها أو التي يقصدها المؤلف نقصدها نحن، والعكس بالعكس.
وإن كانت اللغة واحدة، ولكن المفاهيم في اللغة، مفاهيم المصطلحات وخصوصا المصطلحات العلمية، تحتاج إلى معرفة. فكل مؤلف له فهمه في المصطلحات. ولذلك من المهم جدا في قراءة أي كتاب أن تقرأ مقدمته. لماذا؟ قبل أن تقرأ الكتاب تقرأ المقدمة. ليه؟ لأنها تعطيك ماذا؟ تصور عن منهج المؤلف، عن منهج واضع هذا الكتاب، ما هو المنهج الذي اتخذه في الكتاب، فتكون أنت على بينة أن هذا هو يوافق منهج المؤلف في كتابه. هو وضع كذا أو صار على الطريقة الفلانية أو اتخذ المصطلحات الفلانية ويقصد بالمصطلحات الفلانية كذا. ليش؟ بناء على ما وضعه له من منهج في مقدمته للكتاب. وذلك الكتاب الذي يقرأ بدون مقدمة تجد الإنسان يتوه فيه، لكن إذا قرأت مقدمته عرفت إيش؟ عرفت فكرة المؤلف ومنهجه وطريقته وأسلوبه ومقصده من مثل هذه المصطلحات وغيرها. أيضا من الأمور المهمة الحذر من القراءة الإسقاطية للنصوص والروايات والوقائع والأحداث من السيرة النبوية. يأخذ المواقف يضعها ويسقطها على مواقف أو على أفكار أو على معتقدات تخدم جانبا باطلا والعياذ بالله. وهذا كما ذكرنا لكم قبل قليل بأنه منهج من مناهج أهل البدع والعياذ بالله. هذه جملة من القواعد المعينة لاستنباط الدروس والعبر والآداب والفضائل التي يحتاجها الإنسان في دراسة السيرة النبوية، وكلنا نحتاجها. ولذلك كثير من الكتب وفرت لنا كثيرا من مثل هذه القواعد، والحمد لله. بقي للإنسان الجهد الذي يبذله تجاه هذه الوقائع والأحداث والاستنباطات. نسأل الله أن يوفقنا وإياكم ما يحب ويرضى. ونقف للأذان والله أعلم. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله. اللهم صل وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.
لعلنا عرجنا أيها الأحبة على أهم النقاط في مثل هذه الجلسة، ولعلي أذكر في نهاية هذا اللقاء بقضية مهمة، وهي قضية الاتباع والاقتداء بالنبي عليه الصلاة والسلام الذي هو دليل المحبة. ولن تستطيع أن تحب النبي عليه الصلاة والسلام إلا إذا عرفته، ولن تستطيع أن تعظمه وتعطيه قدره إلا إذا عرفته حق المعرفة. الله عز وجل يقول: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. فمعرفته عليه الصلاة والسلام واتباعه دليل على محبته. ولذلك كم من الناس اليوم يدعون محبته ويدعون اتباعه، أو يدعون محبته، ولكن محبته أو اتباعه هو دليل محبته وصدق محبته عليه الصلاة والسلام. صدق الاتباع هو دليل المحبة. إن المحب لمن أحب مطيع، محب لمن أحب مطيع. عندما نذكي في نفوس أبنائنا وأولادنا وطلابنا محبة النبي عليه الصلاة والسلام، ونذكي في قلوبهم تعلم سيرته والاقتداء بهديه، فإن هذا يجعلهم يقدرون النبي عليه الصلاة والسلام حق التقدير، ويعظمون حق التعظيم، ويجلون حق الإجلال عليه الصلاة والسلام. وذلك أصبحنا نسمع ونرى وتنقل الأخبار عن بعض الناس الذين يتجرؤون حتى على مكانة النبي عليه الصلاة والسلام وعلى جنابه وعلى عرضه عليه الصلاة والسلام بأبي هو وأمي. وهذا والله أيها الأحبة من الجهل العظيم بالنبي عليه الصلاة والسلام وبجنابه وبتقديره وتوقيره. أيضا الجهل بحكم التعرض له وإيذائه وسبه ورميه بمثل هذه الأوصاف أو بمثل هذه الترهات التي يذكرها أعداء الإسلام، وربما انتقلت بأسلوب مباشر أو غير مباشر إلى بعض أبناء المسلمين فتجرؤوا بمثل هذه التجرؤات والعياذ بالله. نحن بحاجة في خضم مثل هذه المدنية والتقنية الهائلة المنتشرة، والتي أورثت كثيرا من القلوب قسوة وغلظة وجفوة، نحتاج إلى أن نعيدها إلى ما يلينها يعني يقربها إلى الله عز وجل ويحببها من النبي عليه الصلاة والسلام بمعرفة سيرته. وهناك محاولات عظيمة وجميلة من بعض الإخوة جزاهم الله خير في نشر سيرة النبي عليه الصلاة والسلام. فهناك من وضع على عاتقه بأن يضع مقاطع ينشر فيها سيرة النبي عليه الصلاة والسلام في سلسلة متواترة، كل يوم يعطي جزء بسيط عن هذه السيرة. وكانت مشاريع جميلة وناجحة ومفيدة واستفاد منها آلاف من الناس. فهو مشروع لخدمة هذه السيرة العظيمة التي نتشرف نحن إذا عملنا مثل هذه المشاريع. هذه شرف لنا نحن وليست للنبي عليه الصلاة والسلام، فالله عز وجل قد شرفه ورفع ذكره، فليس بحاجة إلينا، وإنما نحن الذين بحاجة إليه، أن نتشرف بشرف ذكره وشرف نشر سيرته وسنته وهديه عليه الصلاة والسلام وفضله ومكانته. وخصوصا عند الجيل الجديد، أجيالنا الصغار يحتاجون إلى فعلا تركيز هائل جدا. استثمار وسائل التقنية ووسائل التواصل الاجتماعي استثمارا أمثلا في نشر هذه السيرة وفي عرضها بأسلوب شيق وجميل. وهناك من الناس من وهبهم الله عز وجل مثل هذه المواهب، فعندما يهيئها ويسخرها في نشر سيرة النبي عليه الصلاة والسلام عبر ما يسمى بالسناب أو بالواتس أو التويتر أو غيرها، عبر مقاطع قصيرة أو قصاصات قصيرة أو غيرها من الأفكار التي قد يحملها الإنسان، ويحاول أن يوصل هذه السيرة إلى كل الناس. هذه الوسائل والحبة حجة لنا، كما أن لها إشكالات كبيرة فإن لها فوائد عظيمة، وهي سلاح ذو حدين. ونحن نحتاج أن نستخدم السلاح في السلاح أو الحد الطيب والحد الخير في نشر الخير، فننشر عن طريقها
ما يحبب أجيالنا في النبي عليه الصلاة والسلام، وفيما يعرفهم به، وفيما يرسخ في قلوبهم أنه خط أحمر ما يجوز التطاول عليه ولا التعرض له، ولا يجوز انتهاك شيئا من مكانته وفضله عليه الصلاة والسلام، وأن هذا نسأل الله العافية والسلام معرضا لصاحبه لخطر عظيم. ذلك بعض العلماء يقول ساب النبي عليه الصلاة والسلام ليس له توبة ولا يستتاب، وإنما يقتل، لأنه تعرض شيئا عظيما وهو رمز، بل هو رمز الإسلام عليه الصلاة والسلام. فإذا كان يتعرض له وينتقص منه فماذا أبقينا من الإسلام؟ ماذا أبقينا لديننا؟ ما أبقينا. هو عليه الصلاة والسلام الذي جاءنا وأنقذ الله عز وجل به البشرية من الظلمة إلى النور، ومن الشر إلى الخير، من الجهل إلى العلم. فهذه الأمة كلها في ميزان حسناته، وصلاحها في ميزان حسناته عليه الصلاة والسلام. فكيف لا ننشر فضله وهديه وسنته؟ بعض طلبة العلم قد يعتقد أن الناس يعلمون ما يعلم، وهنا مشكلة. يتصور أنهم يعرفون عن النبي عليه الصلاة والسلام ما يعرفه، وهذه مشكلة أيضا. لا، إنما تعرفه أنت قد يجهله الكثير من الناس، فبلغ وأرشد ووضح وانشر سيرته عليه الصلاة والسلام ولو بالقليل. لا تترك مجلسا إلا ويذكر فيه شيء من سيرته عليه الصلاة والسلام. لا تترك يوما يمر عليك في بيتك إلا وتبين هديا من هدي النبي عليه الصلاة والسلام. يقول أحد الإخوة، يقول جربت بأن أبدأ بسيرة النبي صلى الله عليه وسلم في بيتي مع أولادي. قال فكنا نختار الكتب التي نقرأ فيها. قال وبدأنا بكتاب الرحيق المختوم وكتب كثيرة. قال فقرأت من كتب السيرة أكثر من 5 كتب. قال كنا كل يوم نقرأ 10 دقائق، 10 دقائق فقط في سيرة النبي عليه الصلاة والسلام. يقول خير العمل أدومه وين قل، يعني تجد قليل، لكن القليل مع القليل يصبح إيش؟ كثير إذا كان دائما. لكنه لو كان كثيرا منقطعا تجده ما يكون له الأثر الكبير. قد يقرأ الإنسان كتاب ولا نصف كتاب في يوم، لكنه يجلس سنة ما قرأ شيء، فبالتالي إيش؟ كثير منقطع فلا يجد له الأثر الكبير. لكن القليل الدائم له بركة وله أثر، وفي نفس الوقت لا يشعر هذا المتعلم والمتربي بالملل، وإنما يجد الشيء الذي يربيه ويزرع فيه قيمة في وقت يسير وسهل وميسور وجذاب، بأسلوب جذاب. وقد كان منهج النبي عليه الصلاة والسلام أنه لا يجاوز 10 آيات للصحابة رضي الله عنهم حتى يقرؤونها ويتعلمون ما فيها ويعملون به. شوف المنهج النبوي عليه الصلاة والسلام، 10 آيات كانوا يعلموا 10. لذلك هذا هو منهجنا، نحتاج أن نجعله منهج لنا في حياتنا مع القرآن. 10 آيات بمقدار 10 آيات نجعله مثلا في سيرة النبي صلى الله عليه وسلم وفي سنته أو في أحاديثه، وهكذا. لا يمر علينا يوم إلا ويكون لنا شيء إيجابي تجاه النبي عليه الصلاة والسلام، من نشر سنة أو تطبيق هدي. وذلك بعض الناس قد تمر عليه الحياة، يحيا ويموت وما طبق كثير من السنن التي سنها النبي عليه الصلاة والسلام. في سنن كثيرة مهجورة، تجد بعض الناس ما يطبقها ولا يهتم فيها. لا، فطبقها ولو مرة في عمرك. بعض الأشياء التي تحتاج أن تطبقها ولو مرة في عمرك من سنن المصطفى صلى الله عليه وسلم. مثل إيش؟ سنة من السنن نريد أن نتناقش علشان ما يكون هناك جو. من السنن التي نحتاج أن نطبقها ولو مرة في العمر، ولو مرة. أحسنت، الاعتكاف في المسجد، وليس الاعتكاف مخصوصا بشهر رمضان فقط، بل حتى في غير رمضان. أحسنت، أيضا من السنن التي يحتاج الإنسان يطبقها ويحييها في مجتمعه، في بيته، في أصدقائه، في زملائه. قيام الليل، ختم القرآن كل 3 ليال، عتق الرقاب، وغيرها من الأعمال التي يعمل الإنسان ولو مرة في عمره، ولو مرة يطبق هدي، يبين لأولاده ولطلابه شيئا من السنن كل يوم، سنة جديدة. والحمد لله أصبحت السنن موجودة ومطبوعة وسهلة وميسورة، ما يحتاج إلا كيف نعلم فقط، كيف نربي، كيف نربط.
كيف نربط هذا الجيل بهذا الدين وبهذه السنة وبهذه السيرة؟ كيف نعلقهم بها؟ تجد بعض شبابنا اليوم يعرف عن لاعب أو يعرف عن فنان أكثر ما يعرف عن النبي عليه الصلاة والسلام. يوم من الأيام صليت في مسجد فوجدت أحد الشباب رابطا على يده ربطة بلونين، وإذا بأحد الألوان مكتوب اسم شخص، الولد صغير يعني يمكننا في الصف الرابع الخامس الابتدائي. فبعد الصلاة سألته قلت إيش الربطة هذه اللي في يدك؟ قال هذه أني أنا أشجع الفريق الفلاني وكذا وكذا. قلت من هو هذا الفلان اللي مكتوب؟ هذا فلان بن فلان بن فلان اللي في الفريق الفلاني وحصل كذا وحصل ويحصل كذا وراح كذا أعطاني تاريخ كبير. فسألته قلت باسم أبو بكر رضي الله عنه. أبو بكر إيش اسمه؟ والله يا أخواني ما أعرف. قلت طيب يمكن سؤال صعب، إيش اسم النبي عليه الصلاة والسلام؟ قال اسمه أبو بكر. فهذه أيها الأحبة والله شيء محزن أن يجد الإنسان من شبابنا حتى اسم النبي عليه الصلاة والسلام ما يعرفه، يقول اسمه أبو بكر. ما يفرق بين الصحابة بين السلف الصالح. كيف يكون هؤلاء، كيف يكون هذا الجيل الذي جعل قدوة مثل هؤلاء من اللاعبين وغيرهم، وترك اللي هم القدوة الأساسيين الذين نعتز بهم ونتشرف، والذي لا قيمة لنا نحن كمسلمين، لا قيمة لنا إلا بالاقتداء بهم. فإذا تركنا منهجهم وذكرهم وهديهم فوالله لن نجني إلا الحنظل، ولن نجني إلا الذلة والمهانة والعياذ بالله. الله عز وجل عندما خاطب النبي عليه الصلاة والسلام بالقرآن قال وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون. كيف ذكر؟ قال وإنه لذكر لك ولقومك، يعني يا محمد هذا القرآن أنزله الله عز وجل عليك ذكر لك ورفعة ومنعة ونصرة وشرف لك ولمن بعدك، وسوف تسألون عنه يوم القيامة. يعني أنتم ما أعطاكم الله من الشرف أو أعطاكم الله شرف عظيم هو متمثل في هذا القرآن، فإذا أعرضتم عنه وتركتموه لن تجدوا إلا ليش؟ غير الشرف اللي هو الذلة والمهانة. ولذلك الأمة في صدر الإسلام عندما تربت في المدرسة النبوية خرجوا أعزة فاتحين منتصرين معتزين بسنة النبي عليه الصلاة والسلام، ما يتحرجون منها. فكان هذا سببا لنصرتهم ولخوف العدو منهم. لذلك ما أثر في تاريخ الغزو بين المسلمين والكفار أن الكفار كانوا أقل عددا من المسلمين، وإنما العكس. ولم يغلب المسلمون الكفار بقوة عدد ولا عتاد، وإنما كانوا يغلبونهم بقوة إيش؟ بقوة إيمان وتمسك بسنة النبي عليه الصلاة والسلام وتمسك بهدي القرآن. فكانوا أعزة، أخاف الله عدوهم قبل أن يصلوا إليه، ونصرت بالرعب مسيرة شهر. هذه المعاني نحتاج نحن نرسخها في نفوس أولادنا، أنه لا عزة لهم ولا نصرة ولا تمكين ولا يهابهم العدو ما داموا معرضين عن مصادر العزة والتمكين التي جعلها الله لهم من كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم وسيرة خير خلق الله. هذه هي مصادر العزة والتمكين والرفعة والشأن لهذه الأمة. كلنا إذا أردنا العزة فلنرجع إليها ونتمسك بها ونعتز بها. ليست القضية قضية مجرد معرفة نتعلم علوم ونكتسب معارف ثم نقف عند هذا الحد، لا، القضية أعلى من هذا الأمر، هي قضية علم، هي قضية معرفة وعلم واقتداء وهدي واعتزاز واستنصار. يستنصر الإنسان بمثل هذه المعاني على الأعداء. وما تسلط الأعداء في مثل هذا الزمن على المسلمين إلا عندما أعرضوا عن تراثهم ومصدر عزهم، فعرف أعداؤهم أنهم لقمة سائغة، أنهم عن تاريخهم معرضون. ولذلك تجد الأمم التي تضاهي بتراثها وبقيمها وبحضاراتها تجدهم
يصدرون قوانين صارمة ضد من ينتهك هذه الحضارات والقيم. لذلك بعض الدول الشرقية تعدم من يتأثر بالقيم الغربية، يجمعونهم في الميادين ويعدمونهم. ليه؟ قالوا هذا يهدد الحضارة والقيم التي يعتزون بها، وهي باطلة كلها، لكنهم ايش؟ يعتزون بقيمهم وحضارتهم. بينما أهل الإسلام تجدهم ايش؟ يميلون مع كل ناعق، بل ربما يتفاخرون، نسأل الله العافية والسلامة، بالأسماء التي يضعها الأعداء لنا. ذلك عندما تنظر إلى محلاتنا التجارية والأماكن العامة تجد كأنك ما كأنك في بلد عربي، ما كأنك في بلد يتكلم اللغة العربية، أسماء إنجليزية وأسماء غربية بل حتى الإنسان أصبح يرطن بالرطانة التي حذر منها العلماء بلهجات وألفاظ ومصطلحات يرى أنها تشير إلى أنها صاحب رقي وصاحب تقدم وحضارة، وليست والله إلا، نسأل الله العافية، إلا حقارة أن الإنسان يترك تراثه وقيمه ومصادر عزته ثم يذهب إلى أن يرتمي في أحضان عدوه، الذي عدوه لم يتنازل طرفة عين أنه يأخذ شيئا من تراثه. لماذا نحن لا نصدر تراثنا لأعدائنا كما يصدر أعداؤنا تراثهم لنا؟ ليش نحن ما نكون أصحاب الغلبة؟ لماذا لا نكون نحن أصحاب الموضة؟ لماذا نستقبل الموضات من الأعداء؟ لماذا لا نصدر نحن موضات متعلقة بديننا ومبادئنا وكرامتنا وشرفنا وعزنا وديننا الذي شرفنا الله عز وجل به؟ هذه كلها تحتاج إلى أناس أقوياء، أناس معتزين بدينهم ومعتزين بسيرة نبيهم عليه الصلاة والسلام. يا أفضل النباء إنك مرسل بالحق وخير هدى الرسول هداك، لقد ثنى عليك الإله محبة بكتابه ومحمدا أسماك. نسأل الله عز وجل أن يجمعنا بمحمد عليه الصلاة والسلام وصحبه الكرام في جنات النعيم، ونسأله سبحانه وتعالى أن يجعل ما قلنا وما سمعنا حجة لنا لا حجة علينا. اللهم ارزقنا علما نافعا وعملا صالحا، اللهم اجعل ما تعلمناه وما سنتعلمه حجة لنا لا حجة علينا. جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم وكتب الله أجركم على حضوركم واستماعكم، والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.